Salam alaikum, deuxième partie. قلنا التيب تاع l'imitation. Premièrement نبداوها بتاع selon la nature et la localisation. هما عندنا حسب 3 choose 3 حوايج. هما حسب la nature تاع الميتاسيون. قادرة تكون ميتاسيون كيما هادي جينيك ولا ميتاسيون جينوميك ولا ميتاسيون كروموزوميك. كيفاش نعرفوا بلي كاينه ميتاسيون كروموزوميك؟ ميتاسيون كروموزوميك هي كي نعرفوها صارت في لي فارياسيون تاع لي ستركتير تاع الكروموزوم. داكور. ميتاسيون جينوميك كي نعرفوا صارت في موديفيكاسيون في لو نومبر دو كروموزوم. داكور. ميتاسيون جينيك هي فاش تصرف في لي زالتيراسيون انترن في لي جين في لي زالتيراسيون انترن في لي جين انترن نورمالمون. دركا عندنا الثانيه selon l'agent ميتاجين. selon l'agent ميتاجين هي مقسومه لزوز سبونتاني اندويت. تقولهم كيما عندها دو تيب سبونتاني و اندويت. بعديك عندنا selon leur mécanisme d'action فيها trois choses. فيها incorporation d'analogue du base وفيها appareillement encorné وفيها intercalation d'agents chimiques entre deux bases ADN. La troisième قلنا هي selon la conséquence تتقسم لزوز aussi. فيها la substitution d'un paire de bases وفيها les insertions و les délétions. عندنا la substitution d'un paire de bases on dirait هي changement ماشي on dirait هي changement تتقسم لزوز هادي la substitution d'un paire de bases هي معناتها la changement تتقسم لزوز. فيها transition وفيها transversion. تكتبوها معايا transversion وكاينه transition. اكزامبل هذا بار اكزامبل transition شو معناتها تبدل باز من بيورين حتى بيريميدين. تكون عندنا باز بيورين نبدلوها بباز تصلنا ميتاسيون تتبدل لا باز هادي تتبدل تولي بيريميدين ولا العكس تكون بيريميدين تتبدل تولينا بيورين. داكور. و ترانسفيرسيون اش تتبدل ما يتبدلش لا باز تبدل لا سيكونس تاع الترتيب تاع لي زاسيد اميني تبقى بيورين يبقى بيورين بيريميدين يتبدل بيريميدين بصح يتبدل اسيد اميني. فهمتوني؟ وعاود لا دوزيام انسيرسيون ولا ديليسيون وش هي؟ هادي ناجوتي ونزيدو باز ولا نسبريميو اون باز. داكور. Il y a aussi في الميتاسيون عندنا différents modèles de mutation. عندنا mutation silencieuse. Première mutation هي mutation mutation silencieuse. Qu'est-ce que ça veut dire une mutation silencieuse? Mutation silencieuse هي le changement de codon تاع l'acide aminé par un même codon تاع le même acide aminé par exemple. كيما عندنا فهمتوني؟ هي شوف نكتبها هي le changement de codon تاع l'acide aminé. هي le changement de codon d'acide aminé par même codon ماشي par نفس الكودون par codon par codon يعطينا qui donne le même acide aminé.
فهمتوني؟ par exemple كيف ما عندنا مخي حنا لي كودون 3 كودون بليزيور تريبل تاع كودون هادو يعطيونا اسيد اميني كاين قداه من كودون يعطيونا لو ميم اسيد اميني يبدلوها صافي نبدلو اسيد اميني بكودون مشو كيفو بعد نبدل بصح هو بعد يعطينا لو ميم اسيد اميني عندنا عندنا دوزيام ميتاسيون هي لو ميتا ها صح واش قلنا صح هادينا تعطينا بروتين نورمال ما تصراش ما يتبدلش ما حاجه ديك ما تتبدلش ما تمرضش ما تجيش انورمال تجي حاجه بروتين اللي يمدونا بروتين نورمال عندنا في الدوزيام قلنا هي ليميتاسيون فو سونس عندنا ليميتاسيون فو سونس واش معناتها هادي ليميتاسيون فو سونس ميتاسيون فو سونس واش معناتها هي نشونجيو اسيد اميني نشونجيو لو كودون تاع اسيد اميني تاع باغ اكزومبل اسيد نبدلوها ببازيك فهمتوني باغ اكزومبل عندنا كودون هذا تريبل هذا هو كودون تاع اسيد نبدلوها بان اوتر كودون هو بازيك وندري بدلنا لا باز فهمتوني هذا وش يعطينا هذا يعطينا بروتين انورمال تصل ميتاسيون هذه ميتاسيون تصل قادرة تكون مضرة يعني نبدلو الاسيد بالباز قلنا فلو تاع سيلونسيوز نبدلو الكودون بكودون واحد اخر يعطينا نفس الاسيد اميني باغ اكزومبل يعطينا يوراسيل تبقى يوراسيل عندنا تروازيام هي ميتاسيون نو سونس لو سونس هي changement تاع لو كودون par un codon de stop هي le changement de codon في la séquence تاع l'ADN par exemple changement تاع le codon par un codon de stop يحبسلنا ما كانش سينتاز من بعديك تاع الاديان ما كانش سينتاز تاع البروتين كودون تو ستوب كودون تاع الستوب سي بون ما بقاش يسينتيزينا الاديان يعطينا بين خلا بروتين مش نورمال نورمال عندنا لو كاتريام هو conservatrice وعندنا aussi quatrième mutation هي conservatrice هي نبدلو changement de codon avec un autre en même nature par exemple codon acide changer au codon acide كيف هكا يعطينا بروتين